لك شنو كل عام وانت بخير ضلعي، والله مشتاق لك. وانت بألف خير حبيبي، صحة وسلامة ان شاء الله يا ربي، اشوفك باعلى المراتب. شلونك؟ اقول لك ضلعي، عندك نفاضة؟ هاي النفاضة ما تشوفها قدامك؟ شنو اعمى احول اشقل؟ اقول لك ضلعي شو لا ضيفتنا لا صخمت الغص ما يبت. صار تدلل مستواك جيت. شو نجيب له هذا نعال؟ ضلعي glass شاي، ضلعي glass شاي، ضلعي اموت عليك. تريد شاي؟ هسه اجيب لك شاي، يريد شاي بهالحر، يريد شاي. كل عام وانت بخير ضلعي، كل عام وانت بخير ضلعي. لك ضلعي كل عام وانت بخير. وانت بألف خير حبيبي، سعايتك شنو؟ كل ساهية؟ كل عام وانت بخير ضلعي. لك ضلعي كل عام وانت بخير، كل عام وانت بخير ضلعي. وانت بألف خير، كافي اللصم. كل عام وانت بخير ضلعي. لك ضلعي كل عام وانت بخير. وانت بخير، وانت بخير، وانت بخير. ضلعي كل عام وانت بخير. وانت بألف خير. طبعا ما كنت بقدك، الله لا يكذبني، كان اكو سرش طوله ما زلم، كل واحد كل عام وانت بخير، احطه بجيبه 10,000 4000 دولار، اجي اجيبه قوري، افتح حلقة احط الحلقة وكربع كربع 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 واصب له شاي قلبه كانه جاموسه، وياه لا يشوف القاه الكفة حزين ما ادري شنو، ارقع براجده اصفطه واحط فلوس بجيبه واخليه يبتسم، وهاي قلبتها هيك 1500 من 400 واحد، ما اقول لك ولا تقول لي، يعني كلهم قاموا يموتون علي. كل عام وانت بخير ضلعي. وانت بخير حبيبي، وانت بخير. بالك من الاخير انا جاي على العيدية، تعطيني عيدية ولا لا؟ يعني انت جاي على العيدية؟ ايه. مش اطلع برا. 5000. خمسة؟ خمسة خمسة يمه. خمسة خمسة يمه. تبي اطلع برا لك؟ خمسة خمسة يمه. امشي.